لما أنتي كما متحاوري بهراو كوميتي مبل 37 عامت زخر سماعتات سنة 15 إنا ترخيونا زلنا بخالي بوزيشن يكون كن بخالي حلفنا تكون نان ترخيونا زلنا سلازي مبل 37 عامت زخر سماعتات سنة 15 سنة حدث وقتنا أن محاصل أولونتنا بزبل مري حساب بيستفل عليه مدلوات ناتخبرت أن حيو حزون يغطل الله الزخري كم زفلت لم زبن كلتاشين 17 عام تمرت بالخمس عامت ورقاو إيا بيليو 10 حدا لكاتيت ون نخبرنا إنا زلنا سلازي زي بعل مالت كلهم بزي كاب كلتاشين 17 لكاتيت نجميرو كساب كلتاشين 18 لكاتيت بزلو مس مبل 5 عامت ورق إيا بيليو بعل 10 حدا لكاتيت أساسي رومي يمزرعيو سلازي 15 سنة نايلم زبن مبل 37 عامتيو تماريح قالون كم تيزقلت كو واحد رسواتنا نمحاصل أولونتنا بزبليو زخبر زلو من الزملكات حصر زبالة مجلسي وي مابرهي إخواكم باستفلال إيوانات استفلاليو سب مزي وي حلف نزلهم أكلات بفلاي كوميشن حربينياتات نزبع على زملكات استفلاليو مبرهتات النهابس أنحيو سلازي أكلناتو غيرنا نصدو أبتقراي بيهراو كوميتي تتعيش إيو نزي بعالزي نمتحبار لزي وكيل نايتي بيهراو كوميتي خوينة حدث وقتنا محاصل أولونتنا زبل مري حساب أقولو متقراي أمنتاي كونتات كم زلا حزب تقراي أمنتاي كونتات كم زلو قلت إيو بزما بزي مري حساب زي كقلت إخياليو زي مالت أبزي وانزي ناي زخر سماعتاتنا انتنا بعل انتلنا انتنا خبر انتلنا قالنا كنحدث لأولونتنا كنوحس كم زقبقنا بقلسي عبزي ماري حساب تملاخيت له كم زفلت عب الحزب تقراي استعوجة جونسايد أو كينات حزب تقراي بخبيد مسواتي ناب مسرح سلام أتي وأيو سممع بريتوريا خا حزب تقراي بزح تزويت كيرو لايو تقينات هلونا دحننات مثلا بهراو ربحاتات حزب تقراي نمرققات يزكايد نيرو تسممعون تمسرح سلامون بتمساسالي هلونا دحننات مثلا بهراو ربحاتات حزب تقراي نمرققات علامات تغيرلو تزويت تغيرلو استفرم ايو مالت بمسرتتي مسرح سلام زاقيد استرخو وصيتات اللو لعل خلو تجونوسايداو كينات تعقيتو دويلو بتقراي مس منغست إثيوبيا بمردا بمزرراب قدمون دو كلو زينورم لعل حزب تقراي دويلهم تعقيتهم بأسوان كبان زصانحو أغلغلوتات تجماميروم حزبون ناب ولا ملو أيخون حراي وصان تقراي ولا بتا زنقست حراز وصان تقراي محبراوي أغلغلوتات إيكونومياو منقسقاسات جميروم يوم تصبيت حزب تقراي أبز مسرح سلام زي كابزين العليو بطعم عبي إيو كم تزوالكم مسرح سلام سممع بريتوريا حزب تقراي هلون ندحننتون مسلون بهراو ربحاتاتون كرقاقصالو مسوعت خفيلو كفرم زغبرو إيو انتخونا كم تعنتو يزوالكم سترخو وصيتات ولا انتهالو عبيتي زبهالو ناي حزب تقراي مسرتاوي طلبات ناي حزب تقراي مسرتاوي ربحاتات زاقيد باتي سممع بريتوريا قلنا علبات يرخون أي تملسون بتقلول هلونا ندحننتن حزب تقراي حزون وحصا يكونن باتي مسرح سلام زي كبهال كلو بتعم بزحات بزرزر كرأي زلهم قدايات ولا هلو أتي كم قداماي درجة نريون ناي كالوت مسرتاو نقرات قداماي بركي وي نسون تملس بزحات كملسو زخلو قدايات غير كخر أزخلن أبز حزوان حزب تقراي أب تحت ورارتي بزح حزب تقراي له حرازي وص حزب لنا حرازي وص الأولاو جزءات حق منقستاو جزءات لنا كم مربتو استمزابلن استسدتن حزبنا أنا مربى جنا أنا مربتو يتملسن بكينات ويبوج يتأنز نبر حزبي بخالي من قدي حزون أتي سنتات يقص لي زلوا سلازي أتي مري حساب زخر سماعتات مسرز جبر مري حساب
ቃልና ክንሕድስ ልኡላውነትና እውን ክነውሕስ ስለ ዝግብአና ሕድሪ ስዋኣትና ንምውሓስ ልኡላውነትና ብዝብል ተቐሪፁ እዩ ዝምራሕ ዘሎ እዚ ናይ ለም ዘመን መበል 37 ዓመት ዝኽሪ ስዋኣትና ስለዚ ካብዚ ብምብጋስ ስዋኣትና ኣብዚ እዋን እዚ መበል 37 ዓመት ማለት ካብ ሰነ 15 1980 ዓመተ ምህረት ጀሚርና ኢና እምበር ስዋኣትና ቅድሚኡ ድሕሪኡ በብእዋኑ በብመዋእሉ በብምዕራፉ ብዙሕ ስውእ እዩ ዘሎ ኣብ ትግራይ ስለዚ ስርዓት ብዘለዎ መንገዲ ምኽባር ዝጀመረሉ ማለትና ኢና እምበር 37 ዓመታት ዝኸፈልናዮም ስዋኣት ማለትና ኣይኮነን ለዚ በብመዋእሉ መስዋዕትነት ምእንተ ህዝቢ ትግራይ ምእንተ ሓርነት ምእንተ ድሕንነት ህዝቢ ትግራይ መስዋዕትነት ዝኸፈሉ ጀጋኑና ኣብዚ እዋን እዚ እንታይ እናሰርሕና ኢና ክነኽብሮም እንታይ እናሰርሕና ኢና ክንዝክሮም ዝብል እቲ መልእኽቲ እቲ መሪሕ ሓሳብ ብዙሕ መልእኽታት እዩ ተሰኪሙ ዘሎ ስለዚ ብሄራዊ ሓድነትና ናብ ንቡር ብምምላስ በዚ ኣቢልና ከዓ ኣብ ትሕቲ ወረርቲ ዘሎ ህዝብና ልኡላዊ ግዝኣትና ሓራ ንምውፃእ ዝተመዛበለን ዝተሰደተን ህዝብና ከዓ ናብ መረበቱ ንምምላስ እዩ እቲ ቀዳማይ ነገር ስለዚ ብዙሓት ቀዳምነት ዝወሃቦም ምስልውናን ድሕንነትን ህዝቢ ትግራይ ዝተኣሳሰሩ ብጣዕሚ ብዙሓት ሕዚ እውን መፍትሒ ዘይረኸቡ ኣብቲ እዋን ፅንተት ዝጀመሩ ብዙሓት ጉዳያት እኳ እንተሃለዉ እዚ ቀዳምነት ሰሪዕና ንኸደሉ ዘለና ናይ ብሄራዊ ሓድነትናን ልኡላዊ ግዝኣትናን ናብ ንቡር ናይ ምምላስ እዩ ምክንያቱ ብሄራዊ ሓድነትና ብምምላስ ኣቢልና ዝተወረረ ኣብ ትሕቲ ወረርቲ ዘሎ ህዝብናን ሓራ ዘይወፀ ልኡላውነትናን ዝተመዛበለን ዝተሰደተን ህዝብና ናብ ንቡር ናይ ምምላስ ስራሕቲ እዩ ስራሕ ዘሎ ማለት እዩ ለዚ ክሳብ ሕዚ ብዙሓት መደባት ካብቲ መግለፂ ዝወሃበሉ ብኮሚሽን ሓርበኛታት ጀሚሩ እኳ ብጣዕሚ ብዙሓት ስራሕቲ እዮም እናተሰርሑ ፀኒሖም ሕዚ እውን ብጣዕሚ ብዙሓት ቀፀልቲ መደባት ኣለውና እቲ ቁፅሪ ሓደ ክሳብ ሕዚ ዝስራሕ ዘሎ እዚ ናይ ብሄራዊ ኮሚቴ ካብ ዝጣየሽ ጀሚሩ ዝተሰርሐ ስራሕ ክቡር ኣስከሬን ጀጋኑና ሓርበኛታትና ኣብ ዝተፈላለዩ ከባቢታት ዘሎ ማለት እዩ ዝነበረ ናብ መካነ መቃብር ሓርበኛታት በብኸባቢኡ ናብ ዝርከብ መካነ መቃብር ሓርበኛታት ክሳገር ይግበር ኣሎ እዚ እውን ክቕፅል እዩ ክሳብ ሕዚ ኣብ ጨርጨርን እንዳ ማርያም ሸዊቶን ህዝብና ሰራዊትና በብብርኩ ዘሎ ኣመራርሓ ዝተሳተፈሉ ሓድነት ዝተረጋገፀሉ ብልዑል ፍናን እቲ ህዝቢ እቲ ሰራዊትን እቲ ኣመራርሓን ኣብ ዝተፈላለዩ ከባቢታት ኣስከሬኖም ዝዓረፈ ጀጋኑ ስዋኣትና ናብ መካነ መቃብር ሓርበኛታት በብኸባቢኡ ከም ዝፍለጥ መበል 45 መበል 40 ዓመት የካቲት 11 እንትኽበር ጀሚሩ ኣብ ዝተፈላለዩ ከባቢታት መቃብር ሓርበኛታት ተጣይሹ ነይሩ ብድሕሪኡ እውን ብፍላይ ድሕሪ ፅንተታዊ ኩናት ከዓ ኣብ ዝተፈላለዩ ከባቢታት መቃብር ሓርበኛታት ኣሎ ስለዚ ናብ መቃብር ሓርበኛታት ናይ ምስጋር ብኽቡር ናብኡ ናይ ምስጋር ስራሕቲ ኣብ ጨርጨርን እንዳ ማርያም ሸዊቶን ክሳብ ሕዚ ተፈፂሙሎ ኣብ ቀፀልቲ መዓልትታት ኣብ ዝተፈላለዩ ከባቢታት ክቕፅል እዩ ንኣብነት ኣድያቦ ብጣዕሚ ሰፊሕ ከባቢ እዩ ሰፊሕ ግንባር እዩ ኣብ መዋእል ህዝቢ ትግራይ ኣብ ዝተፈላለዩ እዋናት ዋላ ቅድሚ 50 ዓመት እውን ይኹን ኣብዚ 50 ዓመት ኣብዚ 17 ዓመት ቃልሲ ኣብ ብድሕሪኡ እውን ኣብ ወራር ኢትዮ ኤርትራ ናይ ኢትዮ ኤርትራ ኩናት ይኹን ወራር ሻዕብያ ዝነበረ እዋን እውን ሰፊሕ ውግእ ኩናት ዝተኻየደሉ እዩ ኣብዚ ናይ ፅንተት ኩናት እውን ሰፊሕ ግንባር ሰፊሕ ጅግንነት ዓብዪ ጅግንነት ዝተሰርሐሉ ከባቢታት እዩ ዳቦ ስለዚ ነዚ መሰረት ተገይሩ ሰነ 15 ሰማዕታትና ኣብቲ ከባቢ ኣብ ዝተፈላለዩ ከባቢታት ዘለው ሰማዕታትና ናብ መካነ መቃብር ሓርበኛታት ክሳገሩ እዮም ብተመሳሳሊ ኣብ ፀሊሞይ ኣብዚ እውን ፀሊሞይ ከም ትዝክርዎ እውን ብዙሕ ጅግንነት ዝተፈፀመሉ ብዙሕ ዓወታት ዝተሓፈሰሉ ፀላእቲ ብዙሕ ዋጋ ዝኸፈሉሉ እዩ ኣብቲ ከባቢ ዘለው ኣስከሬን ጀጋኑና 20 ሰነ ናብ መቃብር ናብ መካነ መቃብር ሓርበኛታት ክሰጋገሩ እዮም ብተመሳሳሊ 7 ሕጉም ዕሪና ንዝክሮ ንፈልጦ ከባቢ እዩ ወፍሪ ኣሉላ ምስ ወፍሪ ኣሉላ ተኣሳሲሩ ዝዝከር ነጥቢ ቀይሮ ዝኾነ ጀግንነታዊ ስርሒት ዝተሰርሐሉ ብዙሓት ጀጋኑና መስዋዕትነት ዝኸፈሉሉ ከባቢ እዩ ለዚ እውን ምስ
صلاي كاب مقالة زوصلو سنة 21 تأساسيرو أبتي علاتاتي أو أبتخاب زلو أسكرين جاغانونا ناب كان مقابر حربنياتات زساقرو اللو خونيو الذي إذا خمز ولا ناي حربنياتاتنا سواتنا بخبري ناب مكان مقابر حربنياتاتنا يمسجار صراحتي تجمير صاني حلو زيك قصليو مالتيو مز سنة 15 تأساسيرو جنا بزحات زقصلو مدبات كلون عيوم نعمنت كللاوي بانل كل اللخا بانل 13 سنة عب كتما حوزين كايديو مزي تأساسيرو مولع طواف نخبري سوعتنا سنة 13 عقامشت وي مشت سنة 13 مشت هو عب كتما حوزين كايديو 14 سنة مشت كا عملع كتماتات تقراي كايديو عب ملع كتماتات تقراي حزون عبتن عبيت كتماتات بفلاي 14 سنة ناي حزب بانلات كايديو مس ناي سوعتنا بعد تأساسيرو كالوت استفلاليو مدبات كلو يوم نعمنت سوعتنا ناي سدرا سوعتنان أكال قدعات زخفلو وي موقعات زلوهم جاقانونان زملكت استفلاليو حاجزات ناتقبر يوم صانيحهم بستودبن زي تودبن من قدي بفلاي عبحرشاو معتوت سجن عبايتي منبر عبايتي مالتيو زملكت زي تجميرو زلو استفلالي خابتات زون تتناخيرو كقصليو عب استفلالي كتماتات مرقع استفلالي مسرتنا مسرت لم عصر حتي تجمير إيو حزون زي تتناخيرو كقصليو مزت أساسيرو مزبحل تأساسيرو عب استفلالي كتماتات ممرع طرح زي كونه حدشتنا مسرت لم عاد صراحتون نمجمار مسرت نمغمات مدبات تتحيزو ملو مزيت أساسيرو 14 سنة أب كتما حوزين كللاوي هزباو صنبل ككايديو زي هزباو صنبل ببعمتو كم تذكروه سنة 15 معلتنا تمرصه مس ناي سنة 15 يتبعال جن استفلالي مدبات نمودات أساسات حاسبو زكايدي ببعمتو لذي كل اللخا زخونه أب كتما حوزين بزو حزب استساتفولو ناي سراويت ناي ودب ناي بوليتيكا ودبات ناي جيزاو ممحدار عمرارحا زركبلو عبي هزباوي بحال هزباوي صنبل كل ايو 15 سنة عب وشتن عوصعن زنبر هزبنا لك ساعات حدا عب زلو خوينو ناي زخر سماعتات ناي حدا دقيقة زخر سماعتات ككايديو 15 سنة نقهو من بارحق فأنبابا عب حاولت سماعتات كهل ايو عب اقرا حاولت سماعتات كليو بتزامادي عب حاولت سماعتات عب كصري حاولت سماعتات اكزيبيشن فيستيفالن على 15 سنة كهلي معناتيو بدمر مبل 37 عام زخر سوعتنا نذكرلو حدروم كم زي نعبر دقيمنا قالنا عتولو كوينو كبعليو سلازي تجمر بعل بزي منقد زي تتناخيرو كقصليو بفلاي كم تدقاقي مزقلسكو وقعا تحت ورر تزول هزبنا حرازي وصا هزبنا مالت ايه حرازي وصا الأولاوي حقا منقستاو قزاعتنا نام مرباتو زي تملسة استفناقلن استسدتن هزبنا نام مرباتو يملس قزاعتنا حراي وصا اب تحت ورر تزول هزبنا حراي وصا زبل سفيح زقنا منقسقاسات اللو كم تريبو بزي صومن زي تتناخيرو كقصلن استفلالي مالت كله تمرارحة أبصراوي تاب بوليتيكا ودبات أب جيزاو ممحدار زول مرارحون زود دايزي زملكات استفلالي ملقطات زحلفلو تمرارحة بزعبا زود دايزي زملكات أب حد علامة تسلفو مسهزبو كوينو بسلاموي منقدي نهزب تقراي كبري كملس استفناقلن استسدتن هزبنا نام مرباتو خملس عب تحت ورر تزلو هزبنان لولاو قزعتنان حراق وصء مسزو خوينو سلاماو بوليتيكا وقالسو أتناخيرو زقصلالو كوينو كبعاليو سلازي تبعال قدميلون تجميرو له نابت معالتي نابت مبل 37 عامت 15 سنة نصقع خلنا نابت معالتون كعا بركز زبالو استودو عبيت بعالات عبيتي ايفنتس كلو يا مالتيو انتخونا جن زي حدا معالت زود أصل زي كونس زقصل سازخونا لحرا 15 سنة وانتخونا قالوا ايفنتس كم زهلون زي بستود من قدي كله تمرارحة تمودابتات
ኣጠናኺሮም ይሰርሕዎን ይመርሕዎን ከም ዘለዉ ሓፀር ዝበለ መብርህ ዝኣክል እዩ